السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي جديده. اليوم ان شاء الله ضمن تحضيرات العيد غادي نقدم لكم هذه الحلوه اللي كتجي اقتصاديه وفي المنظر ديالها زوين والمذاق حتى هو، وكتعطينا كميه كبيره في الاخير. فكنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها حتى نتوما. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي ان شاء الله. دابا غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نعطيهم لكم وانا في نفس الوقت كنخدم في هذه الحلوه باش ما يجيناش لا فيديو طويل. عندي هنايا ربع ديال الزبده اولا 250 غرام يعني بالغرام. المارغرين انا خديت هنايا استعملت لا مارك ديال ماماتي، هي اللي استخدمت، قطعتها على هذا الشكل وضفت ليها 2 كيسان ديال السكر سنيده. ضفت الاول، دابا غادي نضيف الثاني وغادي نحاول نخدمها بيدي على هذا الشكل كيف ما غادي تشوفوا معايا. كنحاولوا ندخلوا الزبده في سنيده، كنحاولوا نخدموا غير بيدينا في الاول يعني كنعجنوها، وفي التالي كنبداو نضغطوا عليها بالكف ديال يدينا باش ينسجموا مع بعضياتهم وتطلق لينا الزبده مع حراره اليد كما كتشوفوا معايا بهذا الشكل. صافي كنبدا نضربها بحال هكا. من بعد ما ولات لي على هذا الشكل هذا وطلقات واحد شويه، دابا غادي نضيف عليها البيض. هنا غنضيف 2 بيضات بحراره المطبخ. اكيد دائما كنقولها في اي حلوه كنبغيو نخدموا بها كنديروا البيض يكون بحراره المطبخ باش ما يخسرش لينا الحلوه وباش ما ياخذش لينا وقت طويل. صافي كنحاولوا ندمجوا هذاك المكونات كامل مع بعضياتهم وندخلوا البيض في الزبده كيف ما كتشوفوا. كنبدا نضرب باليد ديالي ولا بالكف حتى كينسجموا ليا المكونات كاملين مع بعضياتهم. والزبده حتى هي ما تكونش من الثلاجه، دائما تكون حتى هي من حراره المطبخ. هنا غنضيف واحد 2 كيسان ديال الزيت. هنا ضفت الاول، كنحاول ندخلو حتى هو بهذه الطريقه كما كتشوفوا معايا. كنحاول ندمجوه. هنا راه غير مسرعه المقطع باش ما يجيش لا فيديو طويل. كنحاول نخدمو بهذه الطريقه. ودابا غادي نزيد الثاني. كل اي مكون زدناه كنحاول نخدموه بوحديتو وحتى ندمجوه مع المكونات الاخرين عاد نضيفوا اضافات اخرى. صافي نحاول ندخلو بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. كنحاول نخدم هذيك الزبده بيدي، كنحكها مع هذاك الاناء اللي خدامه عليه حتى كتطلق ليا حيت كتذوب بحراره اليد كيف ما كتشوفوا. كنحاول ما نخليش فيها حبيبات. ودابا غادي نضيف من بعد ما كملت ليا اولا ولات ليا على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. ولات ليا بوماد اولا ولات ليس يعني ما بقاوش فيها حبيبات كيف ما كتشوفوا. حاولت نخدمها مزيان، عطيتها واحد 10 ديال الدقائق وانا كنخدم فيها حتى ما بقاوش فيها حبيبات نهائيا. دابا كنضيف ليها واحد ساشي فاني. ممكن ديروا البودر يعني الفاني بودر، كمان ممكن ديروا غير هاد الساشيه اللي متوفر عندكم. نحاول نخلطها واحد شويه مع هاد المكونات. وبالنسبه لهنا غادي نكه الحلوه ديالي ببسكوي. عندي واحد 4 المعالق ديال البسكوي. انا اختاريت صابلي وطحنته مزيان على هذا الشكل حتى ما بقاوش ليا فيه حبيبات غلاط، حتى ولا ليا بودر حتى هو وضفتو الصابلي ديالي. هاد الحلوه كتجي زوينه بزاف بهاد المذاق ديال الصابلي، صراحه كيعطيها مذاق زوين بزاف. كنتمنى تجربوه حتى نتوما. ممكن ديروا اي صابلي بغيتو غير ما يكونش فيه الشوكولا. صافي هنا غنبدا نضيف الدقيق. عندي الدقيق عندي خدات لي هاد الحلوه كيلو و50 غرام بالضبط. ضفت ليه واحد 2 ساشي ديال الخميره الحلويات بيكينغ باودر من وزن 14 غرام يعني 2 ديال الساشيات. صافي ضفتهم مع داك شويه ديال الدقيق. كنحاول ندخل هاد شويه في الاول باش ما تغلبنيش العجينه، وغادي نبدا نضيف ليها الدقيق حتى تعجن ليا كيف ما كتشوفوا. هنا راه تعجنات خدات ليا كيلو، ولكن بقات كتبان ليا بلي ناقصه كما كتشوفوا. وغادي نزيد ليها 50 غرام تقريبا وغادي نحاول ندخلها فيها. يعني الا ما كانش عندكم الميزان انا عبرتها في ميزان. الا ما كانش عندكم تمشيو لعند اي حانوت او اي بقال حداكم تقولوا له عبر لينا كيلو و50 غرام بالضبط ديال الدقيق هو اللي غادي تدخلوا في هذه الحلوه هذه. وعاوتاني كيبقى على حسب نوعيه الدقيق كيفاش داير. صافي هنا من بعد ما تجمعت ليا العجين كيف ما كتشوفوا دابا مزيان كنكوروا واحد الكره يعني كتكور لنا بكل سهوله وكتبقى لنا العجينه في نفس الوقت رطبه لانه فيها الزبده.
صافي دابا غادي نديرها فواحد البلاستيكه، غنغطيها غير من الفوق، ولكن غادي ندوزو نخدمو بها مباشره. صافي هذيك غطيتها بواحد البلاستيكه، وهنا خديت جوج ديال البلاستيكات، وغادي ندير هذيك العجينه وسط منهم، وغادي نسرحها بالرولو كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه. غير هو ما نحاولوا اننا ما نرقوهاش بزاف وما نخليوهاش غليظه بزاف، لان هاد الصابلي غادي نديرو غير حبه وحده، ما غنديروش حبه ملاصقه على حبه، يعني تبقى غليظه واحد شويه. انا خديت هاد المطبعه هذه اولا هاد الطابع، ممكن تاخذوا اي طابع بغيتو، ماشي ضروري ديروا بحالي. كيف ما كتشوفوا السمك ما كتكون ما غليظه ما رقيقه، يعني ما بين وبين، غليظه واحد شويه ولكن ما رقيقاش بزاف. هنا خديت واحد لاطه ديال الفرن، فرشتها بابي كويسون، وكنحط الحلوه ديالي مقاربه، يعني ما نخافش من النار، ما كتزيدش بزاف في الفرن، يعني واحد شويه. صافي كنبقى نطبع بها بحال هكا وكنحط في صفيحه الفرن. غير بغيت نقول لكم باللي طابع ماشي ضروري يكون بحالي هذا، ممكن ديروا طابع هلال، ممكن ديروا مدور سامبل، ممكن ديروا مدور كبير، يعني كيبقى على حسب شنو متوفر عندكم، ماشي ضروري تبقاو في هذا اللي عندي انا. صافي هنا دوك البقايا اللي بقاو ليا من العجين اللي خدمت به في الاول، كنزيد عليه واحد شويه ديال العجين اللي نقي اللي باقي ما تقاش، وكنخلطهم مع بعضياتهم، كيكون قاصح واحد شويه ولكن كنبقاو نخدموا به، وكنطلقوه ما بين جوج ديال البلاستيكات كيف ديما، يعني ما نخليوش يتراكم علينا، كنخدموا به ديك الساعه، غير كنحيدوه كنزيدوا عليه واحد شويه ديال العجينه جديده وكنخدموا به. صافي غنستمر حتى نعمر لاطا ديالي، وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالها كما تشوفوا معايا دابا. صافي عمرت هاد لاطا كامله، دابا غادي ندخلها للفران اللي شاعل غير من التحت لمده ديال 15 دقيقه بالضبط، كيكون الفران ناقص، وكنخليوها طيب على راحتها. كما كتشوفوا معايا هنايا انايا طيبتها 15 دقيقه، من بعد ما دازت 15 دقيقه بالضبط هبطتها لواحد شويه غير تنشف من الفوق، يعني هبطتها لتحت باش نشفات ليا من الفوق. صافي يعني كيبقى على هاد اللون هذا، ما كنحمروش الصابلي ديالنا نهائيا باش ما يقصحش لينا، يعني كيبقى غير صفر لانه مازال غادي نزينوه. هنا خديت واحد شويه ديال الشوكولا، عندي نوع كالا، ذوبته في باماغي او الحمام مائي، وهنا خديت شويه ديال اللوز حمرته في الفران حتى هو، ملي كانت كطيب الحلوه وشديتو طحنته بالقشره ديالو غنخدم به، لان القشره كتعطينا واحد المذاق زوين بزاف في الصابلي، من الاحسن يعني ما تحيدوش ليه القشره. صافي طحنتو هرمشتو على هذاك الشكل. دابا غادي نحط واحد شويه ديال الشوكولا، نحاول نقادها بمعلقه، ممكن تخدموا حتى بواحد البانسو اولا شيتا، يعني تقدروا تخدموا به حتى هو كتجي زوين. ايوا انا فضلت الملعقه احسن. صافي كنحطوا واحد شويه وكنهزوا شويه من اللوز، كنزينوا به الوجه ديال الكاطو ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا الطريقه ساهله بزاف كما كتشوفوا. صافي وكنحطها في واحد الصفيحه نخليها تجمد اولا يبرد على داك الشوكولا. دابا غادي نعاود معكم وحده اخرى، كناخذ واحد شويه ديال الشوكولا كنحطوه في الوسط، كنقادوه، وحاولوا ما تهبطوهش الجوانب ديال الكاطو، يعني ما يتوسخوش لكم الجوانب، يبقى غير من الفوق شوكولا، كيبقى الشكل ديالو زوين حسن. كما كتشوفوا معايا غير من الفوق نهزوا واحد شويه ديال اللوز كنديروه من الفوق بحال هكا مهرمش، وصافي كيكون هذا هو الشكل ديالها، كيجي زوين بزاف وتزيين خفيف كيف ما كتشوفوا معايا. وصافي كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي. كيف ما كتشوفوا راه كيخرج كميه كبيره تبارك الله. دابا راه ما حطيتش الكميه كامله غير باش نوريكم كيفاش خرج ليا، فكنتمنى ان شاء الله تجربوا حتى نتوما وينال اعجابكم. ما تنساونيش من لي لايك ديالكم ولي كومونتير، واللي جديد معنا في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس باش يتوصل لكم كل جديد ديالي. شكرا لكم بزاف على المتابعه، الى اللقاء الى فيديو لاحق ان شاء الله. السلام عليكم.